في مين فيش؟ خلاص احنا خلصنا بقى. الاستاذ محمود دياب متحدث باسم وزاره التموين. استاذ محمود مساء الخير يا فندم. مساء النور يا استاذ محمود، اخبارك؟ ايه اخبار؟ ازاي حضرتك يا فندم؟ الحمد لله. اخبار الدعم والحاجات دي؟ والله يا استاذ محمود، وزاره التموين بتواجه حرب اشاعات من قبل جماعه الاخوان. طبيعي، لازم يعملوا فيكوا كده. انه طلعوا اشاعات عن طريق التواصل الاجتماعي ان هيتم الغاء دعم البوتاجاز والسلع التموينيه وهيتم رفع سعر الخبز المدعم. فالدكتور محمد ابو شهاده وزير التموين طلع تصريحات النهارده وقال فيها ان اولا بينفي ما تردده جماعه الاخوان من نيه الحكومه الغاء دعم البوتاجاز وحذف الكثيرين من البطاقات التموينيه ورفع سعر الخبز، وقال ان دي اشاعات ليس لها اساس من الصحه، وان الهدف من اطلاقها هو اشاعه البلبله وزعزعه الاستقرار بمناسبه قرب الاستفتاء على الدستور. ما هو يمكن الاشاعات دي اصلها برضو ان انتوا قلتوا انكم هتفرقوا البوتاجاز على الكابونات من فبراير. ما هو حضرتك توزيع البوتاجاز المدعم في فبراير ان شاء الله عن طريق الكوبونات ده هيضبط المنظومه، لان هيتم توزيعها على طب ما انت في الحاله دي هتغلي الانبوبه بقى. لا يا فندم، سعر المدعم زي ما هو 8 جنيه. سعر المدعم زي ما هو، بس هتغلي الانبوبه بقى للناس اللي هي مش مدعمه. لكن السعر الحر للانبوبه ده بقى اللي هيبقى مش هيبقى غالي، لان في لجنه حاليا بتدرس وضع السعر الحر. طيب يا سيدنا، ما هو دوت هيبقى معناه انك انت زودت سعر الانبوبه بقى للناس الحره بقى. لا حضرتك، ما احنا قلنا احنا عندنا 18 مليون و200 الف بطاقه بتغطي حوالي 69 مليون مواطن، يعني حوالي 70 مليون مواطن. طيب. من جمله 85 مليون تموينيه بيغطي 70 مليون. طيب. من المواطنين. طيب. الحاجه الثانيه ان هم اطلقوا اشاعه ان سعر الخبز المدعم الرغيف العيش هيغلى. ده خط احمر لدرجه ان شعبه المخابز. بس انا يا استاذ محمود النبي عايز اقول لك حاجه بشكل شخصي كده، يعني تقبلها مني ولا تغضب يعني. لا هو الرغيف ابو شيلن لا يؤكل، برجع تاني لا يؤكل. لا يعني أنا بقى في اهمال من بعض المخابز. ارجوكوا تعملوا متابعه، لان في اهمال. انا شفت ناس مطلعه رغيفه في تقارير رغيف لا يؤكل بالشيء ابو شيلن ده، لكنه في نشاط حصل يعني حصل نشاط من بعض الجهات في وزاره التموين، كانت الفران ملتزمه. دلوقتي حصل تراخي، فالمسائل يعني سايبه خالص. لا اولا مفيش تراخي، الجهود الرقابيه حملات بتنزل يوميا على المخابز، لكن اديني بس دي استعرض لك ان الدكتور محمد ابو شهاده وزير التموين وضع خطه لتطوير الخبز المدعم ده في خلال 6 شهور من 8 شهور هيتم صناعه خبز جيد جدا وبشيلن ومكيف للمواطنين من خلال بناء مجمعات خبز مليونيه. طيب كويس. طيب يعني نستنى شويه، العيش هيبقى يعني قدامنا 7 8 اشهر. بس هو على فكره يا استاذ محمود، العيش المدعم في المحافظات منتظم جدا وكويس جدا. يمكن يعني يكون كلام حضرتك صحيح، بس انا شفت افران مطلعه عيش ما يعلم به الا ربنا. ممكن على فكره تبقى دي الافران ديت مش مدعمه، ده في افران حره دي اللي بتشتري الدقيق من بره وزاره التموين، فدي ممكن يبقى العيش بتاعها كده، لكن اي شكوى. طيب يعني هي بس طلب لسيادتك بس مشكورا انه تعملوا شويه يعني تسخين للنشاط كده للناس، لما بتريح الدنيا بتروح خالص. احنا حضرتك الجهود الرقابه يوميا يا استاذ محمود. طيب يومياً. ربنا معاكم. استاذ محمود دياب المتحدث باسم وزاره التموين، شكرا لك.